السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي، واش راكم؟ راكم مليح؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. اليوم بعدكم على الطياب والكاطو كامل. اليوم جبت لكم مشترياتي، شريت بعض المشتريات حبيت نبارطاجيها مع حبيباتي الغاليات. على بالي بلي تحبوا هذو les vidéos تاع المشتريات وكامل، كنت نبارطاجي معكم مشترياتي. هنا البنات شريت هذه ال pala، كانت خصتني pala شريت وحده، هذه اللي يرفدوا بها الزبل حاشاك. شريتها. واش شريت فاني؟ شريت هذو les boîtes، هذو les boîtes تقدر ديروا فيهم سباغيتي وكامل، هكذا يجوا طوال. هاملك شريت زوج، شريت هذه la boîte وشريت هذه، نوريها لكم. ماما هذو يديروا 20 mille ولا 25 mille الوحده، والله غير نسيت البنات. شريت هذو الكيسان، هذو الكيسان شريتهم 35 mille، كيسان تاع دايما باكم تكسروا لي كامل الكيسان. شريت هذو تاع كل يوم، هامليك تاع 6. فيديت باش نقدر نصور معاكم parce que ما قدرتش نصور والسنيوه قدامي، نحيتها باش نوري لكم الكيسان. هامليك الكيسان تاع دايما 35,000، bon prix البنات تاع كل يوم هذا. هامليك انا عندي مشكل بزاف يتكسروا لي الكيسان، يسمى كل شهر نشري كيسان. est-ce que نتوما كيما انا ولا لا؟ لا ما بيش علاه، بصح كل شهر نشري كيسان جدد. شريت هذه السنيوه، هذه سنيوه، شريت هذه سنيوه مدوره، هاي ليك، شوفوها، شوفوا كيفاش دايره. هذه شريتها 250,000، جيب ربي 250,000. ايه شريتها 250. شريت قلت له لا عندك سنيوه وحدها، قال لي عندي غير هذه المدوره، اديتها. البنات شريت هادو les thermos تاع la robe، هادو هامليك شوفوا، هادو شريتهم 400,000، كانوا بزاف غاليين في الاول. ولاد الشفاف كي دخلوا 800 mille، 900 mille، ودركا راهم هبطوا بزاف في les prix. انا شريتهم، ما عنديش les thermos هكذا بطبع وش نتاع ضياف، كانوا عندي وتكسروا. شريت هادو les thermos هامليك، شفتهم 400، بصح شابين، داروا حاله. هادو خرجوا العام اللي فات وداروا حاله، حتى سنة باش هبطوا بزاف في ال prix ديالهم. شريت منهم، شوفوا شحال شابين بزاف هايلين. يعني عندها مناسبة ولا تشري هذا الموديل بزاف شباب. شوفوا للبنات شحال شابين. البنات لا عجبكم الفيديو ولحقتوا لهذه المرحله، ما تنسونيش حبيباتي ب commentaire شباب كيما نتوما، و like للفيديو، اشتراك في القناة باش يلحقكم غير جديد ان شاء الله. وشريت البنات هذا ال service، هذا service à café. عبالكم كان عندي service وتكسر لي كامل، عندي بزاف ماشي هكا service الشباب، وكان واحد الوقت شتو les services كانوا بزاف غاليين. هذه المرة هبطوا les services الحمد لله يا ربي، 390,000 تجيب لك service بطبع والشام كيما هذا، شريتو 420,000. ça service شباب، service بالطبع. هاوليك نوري لكم هذو تاع café au lait، مو كبير بزاف مو صغير، مليح، parce que des fois كاين راهم يجو فناجل تاع café au lait راهم يجو بزاف كبار. هذا عجبني بزاف هايل، شوفوا لي جاي blanc بال doré، شباب présentable هكذا، تحطيه في الضياف، في ضيافك، تحطيه في العيد، تحطيه بزاف هايل. ان شاء الله ولا قدرني ربي نزيد نشري 6 واحد اخرين. انا شريت غير 6 فقط parce que à chaque fois راني نشري حاجه نقص. هاوليك هذا تاع café noir، هذا الصغير وريت لكم مقبل الكبير وهذا الصغير. ان شاء الله يكون عجبكم مشترياتي تاع اليوم. انا مديت لكم افكار عن الاسعار فقط، هذا ما كان. وفي الفيديو القادم ان شاء الله انتظروني في وصفة ولا حلويات ان شاء الله باذن الله عز وجل. السلام عليكم.